السلام عليكم. بالنسبه للدرس ديال اليوم غنشوفوا لي طابلو في الانديزاين. كنا سبق لينا شفنا لي طابلو إليستراتور ولقينا فيهم بعض الصعوبات وعرفنا انه راه ماشي متخصص في لي طابلو. دونك هنا غادي نشوفوا في انديزاين كيفاش نخدموا بلي طابلو. دونك كاينين جوج الحوايج، اما كنجي باش ندير انسيرسيون ديال لا طابلو داكوغ، اولا كنقدر مثلا كنختار لوتي ديال التكست، كنسيليكسيونيها ومن بعد تنحدد لا زون اللي بغيت نطراسي فيها لو طابلو. هنا الا لاحظتوا عندنا اونغلي خاصه اولا اليمون في الموني سميتو طابل، داكوغ، يعني باش كنعرفوا انه راه متخصص في لي طابلو. دونك شنو تندير؟ تنكليكي على الموني. دونك هادي هي لا كومبينيزون الت شيفت كونترول تي، تنكليكي عليها. هنا شنو تيقول لي شحال بغيت ديال لي ريو هما لي لين، وشحال بغيت دير لي كولون. هنا كاينه مساله اخرى، واش بغيت هيدر روز يعني لونتيت ديال لو طابلو، وهنا واش بغيت الفوتر او البي دو طابلو. باغ اكزومبل الاغلبيه تستعمل الهيدر او لا لونتيت دو طابلو. مثلا كيبغي يدير فيه مثلا ديزينياسيون كونتيتي، كيبغي اولا لا لين الاولى ديال الطابلو كيبغي تكون مختلفه على ليني اللي تحت منها باش كيبان لونطيط ديال الطابلو. هنايا قلنا لي لين لي كولون، انتبهوا شحال عندنا ديال لي لين، عندنا 5. الا زدت واحد غيولي عندي 6، غادي شي ياخد من هاد الخمسة، غيولي عندي هنا 6 ديال لي لين و4 ديال لي كولون. دونك نكليكي على اوكي باش انسيري. هنا اما كنستعمل طابلو بازيك، داكوغ، طابلو بازيك، ونقدر عاوتاني نكري مثلا واحد لو ستيل ديال لي طابل اولا لي طابلو، ونقدر نولي نخدم به. مثلا كنصاوب واحد لا فورم ديال واحد لا طابل، كنقاد لي ديزاين ديالو، تنكرييه وكنسوفغاردي وكنولي كنخدم به باش يمكن ندير لانسيرسيون تنخدم به ديريكت. دونك تنكليكي على اوكي. دونك فوالا شنو دار، كريا ليا 6 ديال لي لين 4 ديال لي كولون. دونك نشوفو كيفاش نقدروا نكتبوا في هاد الطابلو. مثلا غادي نكتب هنا مثلا اليمون بغيت نكتب لا سيليل اللي من وراها، يعني على اليمين كندير طابيلاسيون اليمون 2 طابيلاسيون اليمون 3 ainsi de suite اليمون 3. انتبهوا معايا، الا درت طابيلاسيون اوتوماتيكمون رجع للسطر الثاني، نكتب مثلا لين 2. دابا ما نوركش على طابيلاسيون ولكن غنوريك على اونطري. انتبهوا بالنسبه للناس اللي كتخدم في الاكسل، حنا كنعرفوا ان اللي الا كليكيتي على اونطري كتنزل السيلي اللي من وراها، درتي طابيلاسيون كتمشي للسيلي اللي على اليمين. دونك انا اونطري شنو تدير؟ كدير صوب لين، ما كتهبطش ليا لا سيلي اللي تحت منها. داكوغ. بالنسبه بغيت ندير بلاصه، نقدر ندير بلاصه اي سيلي ونكتب فيها ديريكت، مثلا ندير 500 درهم. داكوغ. واخا نزومي واحد شويه، عندي هاد لو طابلو. بغيت مثلا نزيد لين جديده، شنو تندير؟ تابعوا معايا. ملي كنمشي لوتي سيليكسيون شنو تيعطيني لا زون اللي تراسيت من الديبار. الا بغيت نزيد لين جديده دونك تندير مثلا دوبل كليك، ولا غير كنسيليكسيون الطابلو كندير انسيرسيون. دونك تابعوا معايا، انا حاليا دابا مسيليكسيوني لا زون، دونك ما عطانيش انسيري. انتبهوا
ديزاكتيفي. داكوغ، كلشي من ديزاكتيفي. دونك شنو تندير؟ دوبل كليك. دونك هنا مبغاش يعطيني لانسيرسيون. علاش؟ حيت انا ما مسيليكسيوني حتى شي لين. دونك ضروري خصني نسيليكسيوني. انا دابا سيليكسيونيت واحد لا لين. انتبهوا معايا، لي زوبسيون راهم تاكتيفاو. دونك هنا نقدر اجوتي واحد لا لين. انتبهوا معايا، يقول لي شحال بغيتي من لين. اش نقول ليه؟ جوج. واش بغيتهم قبل ولا من بعد؟ دونك هاد المسألة مهمة. دونك هو عطاني جوج من بعد. بغيت مثلا نزيد كولون. انتبهوا للفلاش، ملي غنقرب الكيرسور. دونك انا سيليكسيونيت واحد الكولون، بغيت اجوتي كولون جديدة. انسيرت كولون، يقول لي شحال بغيتي من وحدة. دونك شنو غادي نستعمل؟ جوج. اللي من اليسار. انتبهوا، ملي درت لانسيرسيون شنو وقع؟ خرج ليا على ليسباس لي طراسيت ليه. داكوغ، مزيان. بغيت نقلص مثلا، نصغر هاد لي سيلي، نصغرهم. دونك نجي هنا ندير دوبل كليك. انتبهوا معايا، كندير دوبل كليك كيولي عندي الماوس اولا لا سوري، كيولي فهادي فلاش. غادي نجر. انتبهوا معايا، ملي كنجر كتجر لو طابلو كامل، هاد لابارتي كاملة تتجر. داكوغ، انتبهوا. واخا سيبوزون انا ما بغيتش هاد الطابلو كامل يتجر، ولكن بغيت نتحكم غير في هاد لابارتي. حيت انا مبغيتهاش تجر، بغيت غير نكحز هاد لا لين. داكوغ. دونك شنو تندير؟ تنوريك على شيفت، وتنجر. فوالا، يعني كنستعمل شيفت باش كنقدر نديبلاسي ونبقى محافظ على نفس الحجم. دونك حتى هادي نقدر ندير. انتبهوا معايا، فوالا. واخا هادي ديال باغ. نشوفو عاوتاني مسألة أخرى. شفنا كيفاش كنأجوتيو لي لين لي كولون. نشوفو مثلا بغيت نزيد هنا كوبي كولي، كونترول سي، كونترول في. انتبهوا، انا بغيت غير لو تكست. كونترول سي، نسيليكسيوني، كونترول في، كونترول في. دونك هنا غندير 4 5 6. كونترول اس بور سوفغاردي. شنو بغيت دابا؟ بغيت نشونجي لاغيير بلون. دونك شنو تندير؟ تنسيليكسيوني. فوالا، سيليكسيونيت. نقدر نشونجي لو تكست. فوالا. دونك انا نوريك على شيفت. فوالا، ونجي هنا لاغيير بلون. مثلا ندير هادي. فوالا، نكبر، نزيد نكبر بحال هكذا. انتبهوا معايا، هادي راه غير سيليكسيون. دونك تنخرج من لا سيليكسيون. انتبهوا معايا، دونك انا شونجيت لاغيير بلون. كاين واحد المسألة مهمة. انتبهوا معايا، التكست كيفاش غادي يولي. دونك هنا التكست ولا عمودي ولا مقلوب، ولا عمودي ولكن اليسار. داكوغ. كاينه مسألة أخرى. انتبهوا أن هاد لو تكست هذا فين كاين؟ كاين في الفوق ديال السيلي. دونك شنو تندير؟ تنكليكي باش كيولي في الوسط، كنكليكي باش كيولي في التحت. دونك هنا كيعطيني تحكم أكثر. دونك هنا بيان سور إلا بغيتو يكون سونطري ولا بغيتو يكون اليسار. داكوغ. مسألة أخرى. سيبوزون بغيت أنا غندير دي فيزيون. بغيت ندير دي فيزيون بينات لي سيلي. مثلا عندي هاد جوج لي سيلي، بغيت ندير ليهم فيزيون. نقدر كنجي ندير بوطون دروا وكندير ميرج سيليل.
تابعوا معايا. كاين الفرق ما بين انني كليكيت باش نكتب وانني كليكيت باش نسيليكسيوني. تابعوا، بغيت نسيليكسيوني هاد لا سيليل كندير لها كنجر، الا بغيت غير نكتب راه كنحط الكيرسور تنحط. دونك انا سيليكسيونيت هادي، سيليكسيوني هادي، سيليكسيوني هادي، وراها كندير بوطون دروا ميرج سيليل. واخا شفنا كيفاش كنفيزيونيو لي سيليل. مثلا بغيت نعاود نرجعها، كندير بوطون دروا كندير بوطون دروا وتنشوف هنايا فين الا بغيت نحيد هاد لافيزيون الا بغيت نحيد هاد لافيزيون طابلو ان ميرج سيليل. دونك هنا تيرجعو كيما كان. واخا دونك هادي نقطة مزيانة. دونك سيبوزون بغيت مثلا هاد السيليل هادي فراكسيونيها، بمعنى يعني نقسمها مثلا على جوج. نقدر ندير لها بوطون دروا سبليت هوريزونتال و سبليت فيرتيكال. دونك شنو غندير؟ هوريزونتال، دونك قسمت على جوج، بوطون دروا سبليت فيرتيكال، يعني اي سيليل نقدر نقسمها بالطول ولا نقسم لها ولا نقدر نفيزيونيها. داكوغ. دونك هادي مسألة مهمة. كنقدر عاوتاني مثلا كنسيليكسيوني الطابلو دوبل كليك، كنقدر مثلا نشونجي ليه الكونتور كامل. تابعوا معايا. دونك هنايا شنو استعملت؟ غير لا سيليكسيون. دونك نقدر نسيليكسيوني الطابلو كامل. كاينه واحد المسألة مهمة، هي انني مثلا بغيت نتحكم في لي سيليل، مثلا نشونجي ليها الكونتور ديالها ولا لاغيغ بلون ديالها ولا اي حاجة. دونك كنسيليكسيوني وكنمشي هنايا ونخدم على الكونتور. تابعوا. دونك انا تحكمت هنا في الكونتور. نقدر هادشي اللي ابليكيتو على لا لين كاملة نقدر نابليكيه على سيليل وحدة. دونك كنعتقد ان هاد لابارتي مفهومة، يعني فيها كيفاش ناجوتيو لي سيليل، كيفاش نقصو، كيفاش بيان سور الا بغينا نقصو دائما كنسيليكسيونيو بوطون دروا ديليت لين، يعني كيفاش كنسيبريميو لي لين، كيفاش كنسبريميو لي كولون، كيفاش كنقدرو نديبلاسيو لي كولون بيناتهم. دونك شنو المطلوب منكم؟ المطلوب منكم هو سي هاد التمرين. فوالا. دونك هذا هو التمرين اللي مطلوب منكم. شنو فيه؟ كاين عندكم لي لين، هنايا عندكم واحد لابارتي خاوية. دونك باش تخدموها اما غادي تمشيو لهاد لاسيليل وتحيدو منها البوردير لو فون والبوردير، دونك ما تبان والو، تبان خاوية. دونك هنايا عندكم ديفيزيون، فيزيونا، عندكم فيزيون هنايا غتخدمو بشيفت ياك باش إلاغجيو هاد الكولون. هنا هادو عندكم سونطري، دونك شفنا كيفاش هادي سونطري، هادو سونطري ولكن مكتوبين اون با، مكتوبين لتحت. هادي سونطري ولكن مكتوبة في الفوق، هادي مكتوبة في الوسط. دونك عندكم دي لين هنايا. دونك هادو سي با لا بين انكم تكتبوهم.
اهم حاجه عندي هي تراسيو هاد لو طابلو وتخدموا لا فيزيون ديال لي سيلول. كنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون مفهوم، ونتلاقاو في الدرس الجاي.